نروح على البراشز، نختار البرش الاول، دبل كليك هنا، نكبر السايز شوية، الراوند الانجل نخليها حوالي 63 او 62، الراوندنس نقللها شوية، يعني مثلا 50% كده اظن كفاية، او ممكن 46%. الخطوة اللي جاية دي لو انت معاك جرافيك تابلت او قلم تعملها، لو معكش خلاص كده دوس اوكي. نروح على فيكس دي، في السايز نخليها بريشر، الفاريشن نخليه حوالي 8 مثلا، 8 كويس. هندوس اوكي كده. الفرشة بتاعتنا جاهزة، ممكن نكتب بيها دلوقتي حالا. تمام، نجرب نكتب جملة برضو صغيرة كده، زي مثلا حكمة نغمها لذيذ.